وعد هؤلاء الناس انه حيجيف معهم. ويوم العساكر سحبوا ناس من بيت محمد الفكيه الحراسه بتاعته واعلنوا خلاص شراكتهم خلاص معاهم يعني بشكل واضح. هنا القحاطه طوالي بدوا يلمعوا عليك مالك عقار والرجل الوطني. هسي الليله اللي بيشوفوا في الفيس بيقول ده ما الزول اللي كانوا بمجدوا فيه. والله القحاطه ده ما عندهم، والله ما عندهم لك ذره. شفت ذره صغيره كده بتاعت مبادئ ما عندهم، بس بيطبلوا محل الهوا ماشي، بس بيشوفوا الحله النجضانه وين بيحاولوا ياكلوا منها. يا اخ لكن ما حلت مالك عقار حرقانه ما نجضانه، حلته ما نجضانه يا اخي. فهمت؟ انتوا ما تعلموا من الامام المرحوم الصادق المهدي واللي بيعرف ياكل من الحله النجضانه. فهمت؟ لسه ما قدروا يتعلموا حاجه كويس، مع انه فيهم دهاقنه في السياسه وافاتارات مع احترامنا الكامل لكثير فيهم، لكن فيهم ايضا ناس ما شاء الله. المهم خلاص اعتمدوا على انه هو مالك عقار هو المنقذ والمخلص البطل وهناي، وانه حيضربوا به حميتي وحيضربوا به برهان. انت يا زول جنيت. مالك عقار في النهايه عسكري حيجيب مع محمد الفكي عشان خاطرك انت ويخلي حميتي وبرهان يا انت جنيت يا زول. الحكايه بالفامولا، لكن ما عشان تعرف انه يعني الدونكيشوت دايما الزول دايما زي ما قال بيعيط في الجماهير ساي بدون وعي وبدون فهم، بيضلل الناس. خلاص الوقت ده خلاهم يصوروا مالك عقار بطل. هذا مالك عقار الليله طلع علينا واظهر وجهه الكالح تجاه الثوره وبصوره واضحه. بيتكلم عن انه بقول اعمار 8 و15 سنه دي اعمار المدارس، ونحن عارفين. ما هي المدارس اللي بتكسر فيها في النيل الازرق دي انت والمؤتمر الوطني الاثنين هما يا هدى. ما هو نحن عارفين الكلام ده تورينا ليه والليله. لكن هو الان مالك عقار بيطلع بكل ارتزاق وبقول لك انه الشباب ديل انه بعد دي ما ثوره وده ارهاب ضد الدوله. انت يا زول مش كنت شايل السلاح بتحارب في الدوله؟ انت مش كنت شايل السلاح بتحارب في الدوله يا زول؟ نحن ده النشطة نقول ما نقول يفتحوا لنا بلاغات يسجنونا يفكونا، لكن ما شلنا سلاح ولا بنشيل سلاح. انا في رايي السلاح ما بحل ازمه. معلش في ناس اضطروا حوربوا قتلوا، معلش اضطروا يعني خلاص. لكن انا بقول لك انه انت مش شلت سلاح، شلت ار بي جي، مش ركبت دبابه ومدرعه وحركت علم السودان وركبت الانتينوف وضربت القوات السودانيه النظاميه. انت سوداني ذاتك لكن ضربت القوات النظاميه مش انت ذاتك. يبقى هو الارهاب ضد الدوله ده كيف؟ انا داير افهم يعني. الكلام ده مالك عقار بيطلع يقوله. فهمت؟ والله صدق اللي قال له انه الاطفال ديل هم اللي جابوك الحته دي. يا اخواننا مالك عقار ده قبل الاناء والله بيفتش، والله هو وياسر عرمان ومجموع والله بيفتشوا انه يقبلوا مسؤولين ولو 0%، يقبلوا منهم يفاوضوا. خلاص الان يا هم بيجوا بقول لك الكل في الكل. مالك عقار بيجي يفاجئ الناس. انت هو ما مفاجاه. اتذكرت كلامي لما بقول لك الحركات المسلحه قاعد تقتل في المتظاهرين، وكنت انا بقول لك انه القوات اللي بتقتل في المتظاهرين دي دعم سريع وجيش وشرطه وامن وحركات مسلحه، وينطوا لك في الخاص يا فلنقاي يا حملة الأباريق يا عبيد المنازل يا ما عارف ليك. واحد حافظ لي لفظي هذا وكده علموه له جديد كده. فهمت؟ يقول هو ما فاهم اي حيكون. فهمت؟ الكذابين اللي بيضللوا الناس في الكلوب هاوس وفي الفيسبوك. فهمت؟ اللي بيقولوا ميليشيات دي ميليشياتكم قاعد تقتل في الناس. ده رئيس من رئيس الميليشيا بيطلع الليله بيقول انه ده ارهاب ضد الدوله. مالك عقار ما عنده مشكله انه يقتلوا الناس الان، ما عنده مشكله انه يقتلوا 8 مليون، ما عنده مشكله. المشكله كيف هو يقعد في السلطه. ده مالك عقار الذي طبل له القحاته. والله انا قاعد احين على هؤلاء الناس بالله الذي خسروا معاركهم جد مع العساكر، مع الجبهه الثوريه، مع ترك. خلاص خسروا كل المعارك مع الشارع. ما عندهم وجود. بيقول الحريه انا بتكلم عن الحريه والتغيير، انا ما بتكلم عن الشباب المستقلين. فهمت؟ لانه الشباب المستقل ذاته رفض القحاته بعد ده كويس. فالقحاته موقفهم بدعوا للشماته. خلاص نحن ما بنشمت فيهم لكن بنوريه منهم. اما خالد سيلك كلامه الرخيص اللي قاله امبارح ده كلام لا ينطلي على عقل طفل. انت يا خالد سيلك انت مالك ما كنت من الرجال اللي كانوا وقفوا قدام برهان. مع انت مش زيك وامثالك ديل مش بيحرضوا الشباب وبقول لهم اجيبوا قدام موكب البرهان. انت مالك ما كنت من الرجال.
شنو والله يا اخي الفرامل قرضوا لي ولا هي المسامير دايره تطير وما عارف لك؟ انت اغلى من ود عكر يعني، ولا اغلى من الشهيد وليد، ولا انت اغلى من الشهيد منين انت؟ شنو عامل لنا زنه ورنه وجوطه؟ كذاب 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 كذاب، اتحداك والف كذاب. شو تقضي بسايا زول؟ انت داير تخفي موقفك انك ما كنت مع الجماعه، وداير ترسل رساله لناس فولكر انك انت محاصر. كذاب. كويس. الشباب اللي وقفوا قدام البرهان كويس يا اخواننا. عشان كده انا بقول لكم القصه دي والله الذي لا اله الا هؤلاء الناس حيملونا نار. اسمعوا الكلام ده كويس. والله ما بيلعبوا في السلطه. والله اللي بيقرا تصريح مالك عقار ده بيتذكر كلامنا اللي كنا بنقوله لما بنقول هؤلاء الناس حيقتلون قتل عاد مقابل يقعدوا في السلطه. لايك شير يا شباب، وصلوا معي الرساله. اللايك اسفل الفيديو على يدك اليمين تحت، المشاركه اسفل الفيديو على يدك اليسار. وفي ناس عندهم بالعكس في تلفوناتهم. شيروا لايكوا يا شباب، لازم الرساله توصل يا ريت رجاء. كويس. ده بوريك انه هؤلاء الناس ممكن يقتلوا الملايين، ما عندهم رحمه. تخيل معي قوه في دارفور، قوه حركه مسلحه عندها تاتشر عاملين لها استثمار. التاتشر دي ماشيه، ناس المرور قبضوها. وين الاوراق الترخيص التظليل الشنو البتاع الورق شهاده البحث هنا تمام. العربيه دي ما في اثبات، ما في شنو، ما في شنو، مخالفه للمعايير والقوانين والمواصفات والمقاييس. جروها ودوها الحوش زي ما قاعد يحصل لكل عربات الناس يعني. جروا العربيه ودوها الحوش. العربيه طلعت تابعه للهادي ادريس، طلعت تابعه للهادي ادريس. حصل شنو؟ قوة طوالي تتحرك مجموعة. طبعا هيجي يقول انا ما اديتهم اوامر. يا زول تتحمل المسؤولية هي. كويس. تتحرك قوة. تخيلوا معايا يا جماعة، شوفوا التفلت. تتحرك قوة تمشي مباشرة على وين؟ على المرور. فهمت؟ ادونا عربيتنا. يقولوا لهم لا، يجيهم العميد قايد المرور يقول لهم يا اخواننا الكلام ده حصل الليلة. تخيلوا معي الكلام ده الليلة في دارفور. يقول لهم يا في نيالا، يقول لهم يا اخواننا اللي هي جنوب دارفور، يقول لهم يا اخواننا العربية دي عندها نقص في 1 2 3. يقول له لا. اثناء الكلام واحد من اعضاء الحركات يطلع المسدس ويضرب طلقتين في الجو. تخيل معي. شهود عيان اثبتوا الكلام ده من المنطقة. يطلق الرصاص في الجو. وده عميد. انت عارف العميد معناه شنو؟ العميد ده في اللغة هو كبير القوم. خلاص. لما تقول العميد هو كبير القوم. العقيد من تعقد له الراية. فهمت؟ من تعقد له الراية. العميد ده بيكون قائد ثاني، يعني بيكون اللواء بيقود 4 كتائب. العميد ده بيكون نايبه الكتيبة من 500 ل 600، يعني العميد ده ممكن يقود 2000 نفر. عميد في المرور. خلاص. ده بيضرب رصاصين في الجو. بيقول له يا زول انا قائد، انا عميد. بيقول له داك بيقول له انا ذاتي في الحكومه. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. تقول لي ما يضربك في المظاهرات ولا يضربني، وتالله الذي لا اله الا هو. الان جزء منهم بيحضر اللايف بيقول انت احمد الضيده ما قتلتوه لغايه الان، وقسم بالله العلي العظيم. لكن الله ده موجود. ربنا ده جبار وقاعد اقتلني لكن تمشي من ربنا. فهمت؟ ده 1 2. ربنا موجود. ما خايفين بنقول الحقيقه. التصرف الزي ده اللي بيتصرف بالهمجيه دي وبالطريقه دي ومع ضابط بالطريقه دي بيقتلك طلقه في الراس زي ما حصلت حاجه. ينزلوا لك في مظاهرات بيقتلك بحقد كمان، ما بيقتلك ساي. فهمت؟ زي حقدر دول واكتر. ده زول عميد في المرور. بيطلقوا الرصاص فوق لغايه ما طلقه بعد شويه ثاني تطلق تجي لعسكري بتاع جيش سلاخيه في الرقبه، ويصاب ثاني عسكري. يا جماعه يا ناس دي البلد ده الناس الهادي ادريس القال بيقدم في المبادره. يا زول المبادره شنو يا زول؟ وانت ليه رقبتك دي داير لك مبادره؟ انت ليه رقبتك دي داير لك مبادره؟ مبادره شنو؟ كلام فارغ. شنو اللي انت تقدمه؟ هو انت شنو؟ انت لم تكن شيئا مذكورا اصلا يعني، ولن تكن شيئا مذكورا اصلا. فهمت؟ ده بيحصل في البلد. فردي بتاع حركات مسلحه جندي تابع للهادي ادريس بيطلع الرصاص في الجو في عميد بتاع مرور.
بفهم انه خلاص نحن حكمنا البلد دي. يمين الله ما بتقدر تحكمها بالطريقة دي ثانية. اذا هو الحكم بالطريقة دي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انتوا ما عارفين الكلام ده، انا بدخلني في مشاكل قدر شنو بالمناسبة. فهمت؟ يجيك واحد من هناك هوان ساي قاعد لا عنده قيمة ولا عنده فهم ولا بيقدر يكون من الرجال اللي يجي يتكلموا زينا هنا ده في الخرطوم. في الخرطوم يتكلموا الكلام ده، تلقاه قاعد بره يقول لك هذول ده خايف من الدعم السريع. انت ابقى راجل تعال قول كلمه من اللي انا قلتها في الدعم السريع. الله ينجاوب لعينك ما يقولها. فهمت؟ وهسه انا اتحداك تعال قول الكلام ده في الحركات المسلحه وانت قاعد في الخرطوم. والله يتحداك. فهمت؟ نحن بنقول الحقيقه وبنعرض نفسنا للخطر. فهمت؟ فده الحاصل. وازيدك من الشعر بيت، الان الناس بيشكوا في دارفور من مشاكل بتاعت نهب مسلح في الطريق بتاع الفاشر نيالا. نهب مسلح، احد المواطنين ومجموعه بيتحدثوا عن 20 سياره تم نهبها. السكر والدقيق بينهب بالتكاتك. توك توك تلقاه جاهز عشان يشيلوا فيه الشوالات. يا اخي حقك يا اخي، ان شاء الله ما ينفعك يا اخي. يا اخي ربنا ده ما بجيبه لك بسرطان ولا بجيبه لك بمرض بيحرق قلبك يا اخي. يا اخي بتندم على اليوم اللي شلته يا اخي. فهمت؟ دي اعطوا قوه. دي انا ما عارفها، دي انا ما بحددها لك. انا حددت لك الفصيله اللي فات لكن دي انا ما عارفها. فهمت؟ ليه ما عارفها؟ لانها قوه متفلته. فهمت؟ الناس اللي بيتكلموا انها من الحركات لكن من انا والله ما عارفها. فهمت؟ المعلومه ما عندنا. والله الذي لا اله الا هو شهود ايام بيتكلموا عن النهب بين الدوله عليها تحسم النهب المسلح ده زي ما كان في يوم من الايام النهب شغال. نهب مسلح بين طريق الفاشر وبين طريق نيالا. كويس؟ والقمر والعرب المعارك تاني من جديد. تاني قمر وعرب وموت اكثر من 27 نفر. ارواح في النهايه امام الله تذهب والى الله تذهب. ربنا يرحمهم ويتقبلهم المساكين. وفي كردفان المشاكل تقوم. في جنوب كردفان مشاكل بين الحوازمه، مشاكل بين الكنانيين والكواهله. كنانيين بجاي، كواهله بجاي، معاهم الحوازمه، يلا مضاربه 17. والله العظيم والله العظيم مواطنين بيضربوا من هناك بيقولوا الجيش بيتفرج فينا بيقيف معانا. اقسم بالله بيضربوا من مناطق الحدث. انا ما في منطقه الحدث ما بقدر انفي او ااكد. خلاص بيقولوا يا ريت لو كان الدعم السريع معانا. اقسم بالله مواطنين قاعدين يقولوا الكلام ده وانا لا انفي ولا اؤكد زي ما قلت لك، لاني انا ما من شهود العيان في المنطقه دي، لكن بيقولوا الكلام ده. وده ما معناه انه حميتي خلاص قلبه على الوطن. هو ذاته شايف المشاكل دي، هو جزء ذاته كبير جدا. هسي مشكله الشريك دي حميتي جزء كبير فيها في الفتنه الحاصله دي. فهمت؟ انا ما بقول لك انه هو بريء ولا قواته بريئه، لكن بقول لك انه اقسم بالله ده كلام مواطنين. واضرب لهم واسالهم، اسالها لك في جنوب كردفان. الان جنوب كردفان بتنتهي. ركزوا معي. والي بورسودان الوقف في وش حميتي شالوا برا. قلنا لك في نسقيه بقت ماشيه، اي زول بيجيب في وش الزول ده بشيلوا له. اي زول بيجيب في وش حميتي بشيلوا برا. ده شغل بتاع مخابرات عالميه، ده ما شغل حميتي ولا شغل مستشارينه. ده شغل بتاع مخابرات عالميه، شغل بتاع موساد، شغل بتاع CIA، شغل بتاع KGB، شغل ما هزار. اي زول وقف ضده يلا برا برا. ده الوالي اعلن استقالته. خلاص الامين العام بتاع الحكومه بيعلن استقاله الوالي وهو بيمسك التكليف قدمه لامانه الحكم المحلي ومباشره تم ترفيعها للمجلس السيادي انه خلاص هو ما بيقدر ثاني والموضوع انتهى وخرج عن السيطره. طوالي هنا البيجا بيعلنوا انهم وقفوا خلاص من اسمه شنو الاعتصام ورفعوا الاعتصام على كده. البلد اي زول بياخذ حقه بيده. والشمال بيجاي بيطالب باغلاق الشركه بتاعت الموارد المعدنيه. خلاص والوسط كذلك. البلد دي ماشيه وين يا ناس؟ اي زول قاعد يطالب بحقه. اذا قفلوا ناس الشمال الليله الشركه المعدنيه، خلاص الشركه بتاعت الموارد المعدنيه اذا قفلوها من حقهم ولا لا؟ واذا ناس الوسط قفلوا من حقهم ولا لا؟ واذا الشركه استمر من حقه ولا لا؟